السلام عليكم مشاهدي الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. اليوم غادي نحضر معكم واحد لاكاش بالدجاج كيجيو غزالين، ومنين تكونوا يعني النهار اللي تكونوا مزروبين يعني غنوريكم واحد لاباط كناخذها من بين ديال لاكاش غزاله. وغادي ندير معكم الحشوه ديالها تجي فنه، وكما قلت لكم ديال النهار اللي غتكونوا فيه يعني ما عندكمش الوقت باش عاد غادي تستعجنوا لاباط ولا. انا صراحه جربتها وعجبتني وقلت نشاركها معكم بلا ما نطول عليكم. ندوزوا للمقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير ديال لاكاش غنحتاجوا نوريكم بعدا هذيك سميتو ديك لاباط ديال لاكاش. هي هذه تلقاوها في بيم، تلقاوها في كارفور، سهله يعني النهار اللي ما فيكم ما تعجنوا عاد ديروا لاباط وهذا خذوا هذه واجده كتجي غزاله بحال اللي كتصايب في الدار صراحه. انا عندي هنايا باكيه منها. وبالنسبه لمقادير الحشو فاحنا غادي نحتاجوا عندي بصيله مقطعه رقيق هكا، وواحد الثومه محكوكه معاها. عندي دجاج قطعته هكذا صغير، الشامبينيون طري قطعته حتى هو على هذا الشكل. بالنسبه للشامبينيون الا ما كانش عندكم طري ديروا المعلب، والا ما تيعجبكمش تقدروا تستغناو عليه، يعني ماشي ضروري. معدنوس مقطع. عندي هنايا مزيج ما بين جبن الموتزاريلا والجبن الاحمر محكوكين غابي. عندي هنايا شويه ديال الزبده. بالنسبه للتوابل الابزار، الملح، الزنجبيل بودره والقزبور يابس، شويه فقط من كل حاجه. عندي الكركم. عندي هنايا التوابل ديال الدجاج، فهادو اختياريين، الا كانوا عندكم ديروهم، ما كانوش ماشي مشكل. غندير منهم شويه، وشويه ديال بودره الثوم حتى هي ماشي ضروري، انا غير كيعجبني نضيفها وصافي. ما راه دايرين الثومه هنايا محكوكه. عندي الزيت، وعندي الحليب، بيضه واحده. عندي هنا واحد القطعه ديال الجبن. هادو غنخليوهم حتى الاخر. دابا غادي ندوزو لطريقه التحضير. شلو البوطه، غنديرو هاد الزبده هادي نذوبوها. نقرب لكم هكذا، نديرو هاد الذوب. بهذا الشكل. وغادي ندير معاها شويه ديال الزيت. تقدروا ديروا الزيتون اولا زيت المائده، لكم الاختيار. غندوب هاد الزبده هادي على هذا الشكل. غنضيف لها هذيك البصله، باش تشحر مزيان. تقدروا ديروا الفلفل الالوان. انايا صراحه ما بغيتش نديرو، دايره الشامبينيون صافي بركه. تقدروا تستغناو على الشامبينيون ديروا فلفل الالوان، تقدروا ديروهم بجوج، لكم الاختيار. غادي نشحر مزيان هاد البصيله مع شويه ديال الملح حتى تنزل ليا وتعطي ديك الرائحه زوينه ديالها مع الزبده. عاد نضيفو الدجاج. هنايا ها هي البصيله تشحرات ليا شويه، غنضيف عليها دابا ديك الشامبينيون. وإلا كان عندكم المعلب درتو هذا شامبينيون معلب، خليه هو اخر حاجه اللي غادي تضيفو، اللي عليها غتطفيو البوطه. وكما قلت لكم تقدروا انكم تستغناو عليه لا مشكله. غنخليه حتى هو يتشحر مزيان مع هاد البصيله هادي وينزل.
هو راه دغيا كيطيب، مكيصيفطش صراحه في الطياب. غنضيف ديك القطع ديال الدجاج. شوفوا قطعوهم يعني هكا طريفات صغيورين بزاف، باش منين كتجيو تعضوا في ليكاش ما كتجيكمش ديك الطريفات كبارين كيديرونجيو في الماكله. قطعوهم صغار. واللي ما تيبغيش الدجاج تقدروا ديروا الكفته، تقدروا ديروا الطون، يعني ديروا داكشي اللي كتفضلوا. انا غير كنوريكم طريقتي. دابا غادي ندير التوابل. غندير شويه ديال بودره الثوم، شويه ديال التوابل ديال الدجاج، غير شويه صافي. كيعطيو هاد التوابل ديال الدجاج واحد المذاق زوين. غندير داك الزنجبيل البودره والابزار والقزبور يابس على هذا الشكل. وغنزيد شويه ديال الملح، لانه عندنا الفرماج هنايا تيكون مالح، فحاولوا ما تكثروش. غندير شويه ديال الكركم، واللي كيبغي سميتو اللي كيبغي التوابل ديال الكاري اللي كتعجبو النكهه ديال هذا ديال الكاري، فيقدر يدير منه شي شويه، حتى هو كيجي زوين. بهذا الشكل. غندير الربيع ديك المعدنوس اللي قطعته رقيق، على هذا الشكل. وغادي نزيد ليه واحد 5 دقائق باش يطيب ليا مزيان داك الدجاج والشامبينيون والبصله تزيد تنزل. هنايا كما كتشوفوا معايا الحشوه ها هي طابت. دابا غناخذوا هاد البيضه هذه و غنديروها هنايا. غناخذ هاد القطع ديال الجبن وغنحاول نخلطهم مزيان. وتقدروا الا ما بغيتوش ديروا هاد الخلطه هذه تقدروا ديروا لاصوص بيشاميل. انا خلطته مزيان تيجي على هذا الشكل. درت تقريبا نص كاس. غادي نزيد عليه شويه من داك هذا فرomاج رابيل اللي عندنا، غير شويه، وغنخليو الباقي باش نديروه من فوق هذا من فوق لي كاش. غادي ندير واحد شويه ديال بودره الثوم، رقه ديال الابزار، هذا عندي بيض، رقه وصافي. تقدروا ديروا الاسود ولا ما ديروش كاع، على هذا الشكل. ها هما هنايا لي كاش حيدتهم من داك هذا ديالهم على هذا الشكل. باش تبان لكم مزيان هكذا. ونبقى ندير في هاد لي كاش على هذا الشكل. هكذا. وغادي تاخذوا ديك هاد السمسه اللي صايبنا ديروها من الفوق على هذا الشكل. صدقوني كيجيو رائعين بزاف بزاف.
غير جربوهم. وغنديروا ديك الفرomاج من الفوق على هذا الشكل. غنكمل هادو اللي عندي ونرجع باش نوريكم الشكل ديالهم. راه كملتهم كيف ما وريتكم في الاولين. دابا غادي ندخلهم للفران اللي انا مسخناه من قبل. غير ديك البيض مع الحليب وهذا هكا كيتجبن ويذوب لنا الفرماج، وغادي نحيدهم نخرجهم من الفران. المهم ندخلهم دابا الفران ونرجع باش نوريكم الشكل النهائي.